ازول فلاون، مرحبا يسون الله شينا والكابيل، ان شاء الله هاتيلي كامل بخير. انيني مرحبا لي زابوني جديدين وقراي يولي لا فيديو بوغ لا بروميير فوا. مرحبا يسون اسي قاعد بارطاجي ايضون الاسفنج يتفقد ذي الماء داخل يتفقد العريث مليح مليح. تيد نخدم سورا تيد نخدم كي تخدم انا كي نزيك النية يحوج شلون عارك قيمتي اذا ما ظلافه باش تفهم لاروسات باش هاد نخمم الاسفنجه كي الحاجه مزور تيبان نحوج تخرفوت. بعد داكي نسفيفا وردنا كيخمغ داكي 500 غرام قورن اكسترا فان اكسترا فان مستعمل اكسترا فان خمس فان يلقى لي ورن العالي باش يوني يسهل الاسفنجنون. ابرا مستعمله فان اكسترا فان خدم مثلا ميلونج يرو ورن كود الفرينه ورن موين لا فارين مستعمله الشوا. بعد تنالو تي جولطه مشطوحه الملاح ثورا نسملي لاباط ناس ومان امان ذيلين تياد ما إلا يحمل الحال سي با لابيل نتسحموم. ثورا نرنو امان شويه شويه ما نفخم الدم نفورمي دين بول ما لا ليفر بولونجير شويه سكر نرنو ولا ثورا نجمع ضلافه ثلاثه نرنو امان شويه شويه. هذا كي تولي مكاكيا ذاين لابولين فورميد تدخمع البلون طرافاي شو كي جيت طرافايغ سيفاسني وحدك 4 5 مينوت تعاركها بيا الا قد تعاركي مش تسقرص مدا تسقرص لاباط تخمم كي الجست كي خدمه كي كينيا 5 مينوت ابي بخير. ثم بعد تما سيا ونفكا مشي تعرفين بشو تعقو مارا صافي ثورا شاك فوا اون سو ريبوز نجي لاباطا تروبوزي 20 مينوت اما بعد تنعرف كان كيجي اما نفاض لاباطا كي نتنفغا مثلا كيمي تاخير بريباري واحد 5 مينوت ديبي كاع وقلبات لك الاولى فريمون تصنت 9 من يسواتنا كومانية ثورا غتنخمع الحيله غتنجا تروبوزي وحده كي 20 مينوت غتزيد ندم دانا تنعرك 3 4 مينوت نعاود تنعرك كي باش غيسهل لي يخدم نخمم 15 لاباط تغماس البابي فيلم صافي يعني تخمم عليها تغماس البابي فيلم ترجعك كي واحد 20 مينوت دوغ لاغور ما صافي كي ما عدنت 20 مينوت هكذا نجي مقلبات كوماسي تروسو كيف كيف ظن نتنعرك ديجا كوماسي تطلق ابري لاباط تخمم وتسقرص طالما عرفتي نعم صافي كتبي 4 مينوت هاد الجمعة تخمر داخل ساشي ترجع رانا تروبوزي ترجع تروبوزي داني 15 20 مينوت دولار تداني encore une troisième fois commencer sur l'élastique la patana سالو رانا تعركها كي 4 مينوت كوماسي تطردق لاباطينو ها كوماسي تفانتي بلي البوت
وقت هذا كي متعاركي غابي بخي 4 مينوت داين كوماسي لاباط الطريق تشجع تعروبوزي من بعد لي طابي دون اون فا انترودوير لا ليفر بولونجير فريتا غادا خلص تشجع تعروبوزي هذا كي ثاني تعروبوزي لاباط وانا عدد نبريباري لا ليفر بولونجير نخدم جوالطه مشطوح من السكر جوالطه مقران تستشورا لا ليفر بولونجير هاك ثوامان هذه لي نتياد انا روي شويه الميلونجي كيا براتني الجو ديالي وحده كي 10 مينوت نغمس البابي فيلم بون سور طولا ليفر نغا تاليه صافي نكوماسي نرنو امان شويه شويه كلي طاباكيا نرنو وحده كي 100 مليلتر كوامان ابري سا ديبون كورنون مي لا ورنيت السنا خاطي اسكو لا بات نونا لي بخات ذاين بركات عاركنا خاطي المهم تانوم شويه شويه تخدم من الجستاكي كي جيتي فاس نوان برا تعركي مي لا قارت سقارس من لاباط ذا سقارس كي قسرنوم المذاين فوق مي لاباط كوماسي طرديق من بعد نانو الميلونجي نخمه كي لا ليفر بولونجير مي كومام السفنجه كي تحصل دوموندي عراك من بعد لي ريزولطا فرونشمون يتفاضل عالي مليح ابرز ما تخمضي كواسك شهر سي با غاف ما الا فعارك تعيط سي با غاف كا بيان سوامان تورا لا ليفر نيثوليا ثورا نكوماسي اون فا انترودوير لا ليفر بولونجيرنا هاكي تولي مكا اون فا فيغ باغاي ما كنطرنو ضمان مي كندير لا ليفر بولونجير tu vas faire pareil ما تشمضك الميلونجي كي لا ليفر بولونجير ضمان السكر مي دوت فاصون مي تخدم لاباط ايفن استقارض من ما راه نحبس اتفقدي لاباطين ديجا السلط الطريقه كي كيفاسني انو ذاين تواضو الزميضه وتعركض ينس دينا ذاين لاباطين مذاين تلحق مي كومام جويسيا ونسكن كلش نخدم هكا ونكشفن الجستاكينا يعني تمثال دم السيكي مي تستعلمينا مي تخدمتي بزاف شوفتي بما راني مي التعليم هكا كيف هكا تسقراسي لاباط والله شفاها مساليه اللي حاضر دوك فيما فينا كويس خاصي استعلمت ملي كني مشطاح لابراسك قريب هذيك فوق لاباط هيك بون هكا كيتسخمك كيسيفاس نوان امو هكا واحد 2 3 مينوت بعد داكي موقل مثلا ملابط ذاين تلصق ذاين عاركه تبيا صافي تخمر الحيله تجا تالي لقيتها لاباطنا ميثوليه ثورة نخمم شويه نزيت يفاسننا باش نديكازي لاباط غادي تديكازي سلسله غادي تخمر كاع البلون طرافي حمله ليسا ثورة تنخدم تنفورمي لي بول كل يوم تخدم بلا فورما مش تبغات فاتي مشطح فاتي مقراني البلين خمار شويه نزيت باش تنطر نتاعو لقى فاهمي كيفاه فورمي هذوك لي بولينو فنعدالو سكويا كيد ما دير المقليس ونقاس الزيت العافيه خمات موايا تنجل ما يحمى برا نكوماص سكويا ذا قد ما غلا بولي وثم زوالو تخمم شويه فاسنون الزيت برا تسيم تمانيبيلي ما تصدوير ما كيجي لاباط نوان الما تفورمي مدارو بعد كي تنقيض العمر كي تخدم تلسفنتي لا بروميير فوا
سي با كراف ما الا لا فورم مدفعه راكي العاليه، مي فرصه تخدم الاسفنجه توالدين اكسبير. ما تستخدم ماكينه الزيت تجت وتخدم ثلاث زيت سوفلير جت مومون. من بعد مي توالم كوماسي تسكوي سواده كوماسي تقرطس الزيت سوفلير فهكي تولي ما كيجي تشوف بيا. ابار بعد مي توالم تلحق مالا كل تبغى قلبت. هذا نويد وانتي السنات اسمي سمات فيلمي ذاك نيا يتدو دوك الصوت نين الزيت كويس ستان بليزير. مي ما صعدي ذاك لا فيتاس لا فيديو باش تخمض المونتاجين من بعد زمير دار اباري الصوت ني يتفادي صافي مالو زوغاي في كيفي كل مي تكسر الصوت صافي السلمار وكي يزيتني مي كتر ضيقه وكي تركنيا مي لا غالب. هذا نوع يدون طايب اسونسيال ابري ميلان كروسين نتايا مكي خمنت لاباطاكي يجري فاس نتا تمانيبيلي هاد الميثود تضفسيت تخممت لابول كنت داخل في طاليمت تاكاكينا اما كنت نتخدم غروم بعد دممتي ديامت ديريكت داخل الزيت ميلا ثوسي كنت تثوعار باش تخمم تيجري فاسنين كنت مي لاباطي اللي قرا كنت فاكولمت مليح باش كنت سهل. موضا قيثاه ميك في عقل سفنجينو سوسوكويا فرونشمون يفعل عليه مليح مليح. جيسبر لا روسيت كوسا كيدي تعجبها ونسفي مدين مليح ديس او ندير ليها يوثا تسولي مال داخل يفعل فرونشمون ذي لمثاه يفعل عليه مليح مليح يفعل ذا خفيفان ذا غني سورتو ذا خفيفان ابرين كي كوما ما ورد نخما اكس تخافال عليه مليح ورد صافي ما الا كون وانو يلهي ورا مو مدي في غار مليح لا بروميير فوا سي با غراف. من بعد فرصه تخدمي ما توغال ما تفقم ذا شو ذا بروبليم ذا شو ولا ضروري شكون تخدم بليزيور فوا توغال تفقد ندير السخسره صافي تديكوراجي تاعها. بعد ما الا جربتي شقعتي لي فوطو سواء الفيسبوكينو ناخذ فيه لي كومونتير ميم كي وندي فعل سفنجن والمثال يسمت نخاطي ما تسامي كيسيون نيزيتي با يتفهم لي كومونتير. هذا ني بارطاجيت لا روستيكي قال الحباب نوان كي قلت تعوم الفايده ان شاء الله تفيدينا كويه. ما الا الله كان لا روستي فريمون تخما دوموندي تيتي ها وندينا غير بقى على خير لا فيديو نيض ان شاء الله. باي باي.